السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. انا حبيت اوريلكم بس ايه الزرع بتاعي ده اللي فوق. ماشي، دي طبعا رجلة، وبيقول عليها بقلة. المهم دي رجلة، هنا في مصر بيقول عليها رجلة اهي، طالعة بسم الله ما شاء الله مالية الجردة ليه لوحدها. ودي طبعا الريحان بتاعي، دي ريحان وزرعها في ازاز. يعني عندك ازازه زي ما انا زرعها في ازاز ميه معدنيه، تشقها جميله قوي في الزرع اهو. ودي الورد بتاعي، دي ورد بنفسجي، دي الورد بتاعي، دي ورد. ودي ايه؟ زعتر اهو. شفت شجره الزعتر؟ هوريها لك اهي، اهي بسم الله ما شاء الله. اهي دي شجره الزعتر بتاعتي. ودي كان نعناع وانا قطفته ومرد التاني اهو، غير النعناع اللي في البلكونه اهو. وده شبت، طالع شبت اهو، بذر شبت اهو. ودي الفلفل بتاعي وطارح اهو، باخد منه برضو زرعاه اهو. شفتي طارح كله اهو، واهو بسم الله ما شاء الله اهو. طارح جوه وفي قرن شطه اهو كمان. شفت الشطه دي طرحه بسم الله ما شاء الله اهو. وده قرن فلفل اهو. ازرعي وعشان كل حاجه ببيتك اهو. ده زرعاه في جردل الاسود من اللي هو الجركن الكبير وشقاه نصين، ده نص اهو وده النص التاني اهو. ودي برضو ريحان زرعاه. ودي شطه بس حراقه جدا، مهما اوصفلك تقولي ايه، حراقه جدا بطريقه فظيعه. دي الشجره دي عندي من السنه اللي فاتت وسبتها في نفس الجردل اهو، جردل صغير اهو شقاه اللي هو بتاع الفيبه. فطلع فيها زرع الشجره دي من السنه اللي فاتت الشجرتين اهو. شفتي؟ استنى وانا اوريكي. شفت الشطه؟ طالعه الشطه حلوه ازاي اهي. اللي عايزه تزرع كمان في البلكونه تزرع، انا زرعها كمان في البلكونه اهو. وشوفي هو ظهر، دي الشجره دي من السنه اللي فاتت وما رضتش اشيلها زي البرنجان. انا شلت البرنجان انما سبت دي من حب فيها، بانها كانت بتطلع لي كتير وفضلت تطلع لي كمان في الشتاء. وكانت ثمرها كتير بسم الله ما شاء الله، وحرقه موت موت مهما اوصف لك تقولي لي. ودي النعناع السعودي، هو طلع انا اخويا منه مهندس زراعي ومدرس، قال لي دي حبق، اسمه حبق سعودي مش نعناع، اسمه حبق. حبق دي يا جماعه تحطي، بصي حطي ايدك كده اقول لك النعناع الاصلي ريحته تحفه جنان. شوفي انا زرعاه في جردل زي ده اهو. يعني اللي عايزه تزرع في اي حاجه تزرع. ودي طماطم اهي يا جماعه، شفت شجره الطماطم بتاعتي مزهره اهي. ودي جردل لوحده في برضو ايه ريحان. ودي شجره برضو اهوت فلفل اهي. دي فلفل برضو من السنه اللي فاتت وبعد ما ماتت فهي رددت اليومين دولت برضو شطه حراق بدات تظهر تانية. شفتي؟ اه. ودي اسمه ايه؟ حبق بحر. دي حبق بحر طالع، كنت انا جايباه وانا جاي يطلع ما يطلعش، طلع بسم الله ما شاء الله وريحته جميله برضو. ودي طبعا الريحان بتاعي اهو بسم الله ما شاء الله. ودي الورد برضو ايه جرونيا، دي ورد جرونيا. دي بقى بتعم عامله الازهار اللي ماتت زي دي كده، زي دي اهي اهي، زي دي بشيلها بنضفها، هي كلها الشجره مليانه. وبقوم حاطاها في نفس الجردل، نفس الازهار الميته ده هي اللي انا بحشها دي، ده هي بتحطها في الجردل بتطلع تاني شجر من جديد اهي. ودي وحده لبلابه طالعالي بسم الله ما شاء الله. استني، شفت اللبلبه اهي؟ دي اللبلبه طالعالي في قلب النعناع اللي فيه الحبق اهو اهو بسم الله ما شاء الله. بس انا انصح اي ست بيت تشتري الحبق ده، تروح لاي واحد من اللي هم بيزرعوا البلكونات والورد تقول له انا عايزه نعناع سعودي، يوم عاطلها دي هيدي لها شتله في قصريه صغيره تقوم نقلها في دي. انا كنت جايباها شتله صغنونه بسم الله ما شاء الله. شوفي ملت لي الحته ازاي، يعني فرشت. يعني انا عايزه اقصه بقى بالمقص وعشان ايه انشفه، وهو بقى ايه بيزرع زي النعناع التاني اهو. شفتي؟ اه بسم الله ما شاء الله. انا بصور لكم وانا فوق السطح والمغرب قرب يد. والطماطم بتاعتي بدات تطرح اهي اهي بسم الله ما شاء الله اهي. شفتها؟
اهي. والشبت بتاعي اهو بدأ يعمل تقاوي. التقاوي دي يا جماعة اللي بتزرع زي فوق السطح ما ترميهاش، تاخديها وتعينيها وتحمصيها وتعينيها. اما يجي الشتاء بقى تقومي زارعة فيها، تفضل طول الشتاء عندك شبت. والكزبرة تجيبي كزبرة وتزرعي بقدونس وتزرعي كل حاجة وتزرعي، وتبقى عندك كل حاجة عندك في البلكونة او فوق السطح زي ما انا عاملة كده. والله جميلة جدا. والطماطم بتاعتي اهي برضو شجرة تانية اهي، طرحة اهي بسم الله ما شاء الله. ومن تحت طرحة اهي اهو، شفتي 2 اهم طرحين. ودي طرحه اهي. وكان هنا شجره بس انا قطعتها، كانت طالعه وطرحه طرح كتير. فاللي عايزه تجيب اي حاجه. والزعتر بتاعي شوفي ممدد ازاي اهو، دي زعتر اهو بسم الله ما شاء الله ما شاء الله، زعتر اهو بري. ودي شجره بيقولوا عليها العنب الاسود، اللي زينا عارفينها، دي بتطلع في الاراضي، بيبقى العنب بتاعها اسود كده باكله بيبقى طعمه جميل، فانا مش راضيه اقطعها اهو. وشفت النعناع انا اطفاه اول امبارح وشحته والله، عشان انا عندي كتير في البلكونه وعندي كتير عندي من الشفاء عندي في البيت اهو. ده الزرع بتاعي بقى يا جماعه اهوت. وما تنسيش بقى تعملي لايك وشير واشتراك في القناه. ده الزرع بتاعي ولسه اللي في البلكونه. يعني انا عامله لك الفيديو ده فوق العريشه بتاعي الفراخ اللي انا عاملاها للفراخ البيضه، فعشان الحاج بيزعق لي عشان ما احطش على سور السطح، يقول لي ممكن يقع تحت على حد، فانا قمت جايباه هنا ايه على العريشه اهو بسم الله ما شاء الله. شفت بقى. والفلفل بتاعي اهو طبعا طرح اهو، وانا وريت لكم الشطه اللي فيه. فاللي عايزه تزرع اي حاجه تزرع. تجيبي بقى عايزه تجيبي شتل فلفل ما عندكش الفلفل ده، انا كنت زرعاه ازاي هقول لك. عارفه البذر الاصفر والاحمر والفلفل الاحمر، انا كنت بحوش البذر واضربه بقى ايه عندي، او اعمله على بيتزا او اي حاجه. اخد البذر اقوم حطها في جردل واحط على الوش كده شويه تراب، على شويه شرب، واقوم راوياه. طلع عندي كله، ما اشتريتش انا اي حاجه، دي اللي انا زرعاه عرفتي. فهو طبعا الطماطم فيها ورق اصفر زي دي مثلا تشيليه عشان الطماطم تعرف تتنفس. شجر الطماطم يتنفس معاكي اهو. تقومي شايله الورقه الصفراء اهي، زي الورقه الصفراء دي ترميها. اي نعم انا مش فلاحه قوي، بس بقى ايه معلومات كده ايه من اخويا مهندس زراعه. بسم الله ما شاء الله. ودي كانت طماطميه اهيت اهي في الورد نشفت، بس هي طرحه اهي برضو اهي. انا زرع الطماطم دي ازاي؟ بذر طماطم من اللي انا باكل منه. هحوش طبعا الورق الاصفر ده اهو عشان تبقى الشجره ايه حلوه اهي بسم الله ما شاء الله اهي طرحه. اللي عايز يزرع اي حاجه يا جماعه بيزرع، اللي بيحب الزرع زيي. في ناس ما بتحبش الزرع، في ناس بتقولك انا بكره الزرع، انا بعشقه، انا بموت في الزرع. لو بلكونتي وسطحي فوق ما عندوش زرع انا يجيلي حاله نفسيه واكتئاب بصراحه يعني. لكن انا بحب الزرع، بحب ازرع واعمل كل حاجه بايدي، ما بحبش حد يعمل لي حاجه انا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش بقى تعملي لايك وشير واشتراك في القناه. دوت بقى بقيت الزرع بتاعي اللي في البلكونه دوت اهو. فلفل شتله برضو في جردل اهو. ودي طبعا فلفل وبقدونس اهو، بقدونس اهو بسم الله ما شاء الله اهو. دي بقدونس. ودي عطرشان اهو بسم الله ما شاء الله. ودي الفلفل اللي انا زرعاه شتل، دي بتاخدي الشتل ده وتزرعيه بقى بجرادل زي ما انا بقول اهو. شوفي كنت زرعاه في ايه في ده. دي شتل فلفل اصفر واحمر، واللي هو بيتباع في السوق اللي هو الكبير اللي هو المستورد ده. دي البذر بتاعه. ودي فل، شجرة فل اهي. شوفي مزهرة اهيت وهتطلع اهي. شفتي مزهرة فين اهي. دي الزهرة بتاعتها ده اهي. ودي الزهرة التانية اهي. دي الفل بقى وبسم الله ما شاء الله. هو برضو ردد اهو. ودي ريحان سعودي اهو. دي ريحان سعودي بسم الله ما شاء الله. ريحان سعودي اللي بتحط في الاكل دي ريحان، بس زهرته مش زي زهرة الريحان التاني، مش زي ريحاننا. شوفي اهو ريحان سعودي. ودي زعتر، شجرة الزعتر اهي بسم الله ما شاء الله خضرا اهي برضو. انا جايباها كنت شارياها في ده
ودي برضو فلفل اهو، فلفل. ودي بذر شطه من اللي هي الطويله، وكنت زرعها مع جردل النعناع. جردل النعناع اهو. ودي ايه؟ بذر الشطه، بسم الله ما شاء الله. ودي ورد برضو بنفسجي زرعاه اهو. دي اللي في البلكونه اهو، بسم الله ما شاء الله. ودي النعناع اهوت اللي نشف ده اهو من الجنب، عشان انا حاطاه في جردل تاني، لان الجردل الاولاني دي الشق وصفه وحطيته في الجردل ده، فانا هخرمه دلوقتي بسكينه عشان يصفي الميه اللي فيه ويطلع تاني اهو، بسم الله ما شاء الله. اه دي شطه، شطه طويله. دي بذور شطه، شوفي طالعه قد ايه اهو. دي البذور الشطه الطويله اللي انا كنت بعملها معاكم على القناه اهي، بسم الله ما شاء الله. ودي شجرة طماطم اهي، اوريها لك اهي، برضو هقطع الحاجات الصفرا اللي فيها اهي، بسم الله ما شاء الله. شوفي طرحه اهي، طرحه اهي ومزهره. دي شجرة طماطم، دي في البلكونه، يعني اللي عايزه تزرع اي حاجه تزرع يا جماعه، مفيش منها اي ضرر اهي، بسم الله. انا بصور لكم اذان المغرب، يعني المغرب هيدنا نقر. ودي شجر الفلفل اللي هو التقاوي، يعني انا شحت منه لاختي تزرع عندها في ارضها، وزرعت يعني شحت منه لاختي اهو، بسم الله ما شاء الله. دي كانت مليانه لعينها وكتير، فهو طلع وكبر اهو، بسم الله ما شاء الله. فانا مش لاقي حد يشحت مني وهسيبه بقى كده، لان انا ما عدتش لاقي، لان انا شتلت هنا وشتلت هنا وشتلت غاد اهو، بسم الله ما شاء الله. وانا كنت في العمريه. ودي حبق، حبق اهو ونعناع. ده حبق سعودي ودي نعناع مصري. ودي اشد الشجره ديت. بصي يا ستي، عارفه الاناناس الاصفر اللي هو بيتباع دلوقتي؟ والله العظيم ما بكذب عليكم. المهم وقع منه واحده اناناسيه في الفازه دي، قامت طالعه بسم الله ما شاء الله. يعني بقول لك اي زرع يطلع، بس انا مش عارفه ده زرع بقى ايه. طالع لي بقى من الورد اللي انا كنت شاريه ومات مني، كان عندي ورد بنفسجي واصفر وابيض، فانا كنت بمسك التقاوي افركها في قلب الفازه، فانا مش عارفه هو ده طلع بقى هو ده ولا طلع حاجه تانية. هسيبه لما يكبر وابقى اقول لكم، هتابع معاكم يعني. ما تنسيش بقى تعملي لايك وشير واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا الحين بقى نصلي حاجه هيقوم طالع زي ده بالظبط. شفتي؟ يعني دي لبايه، دي لبايه اناناس طلعت شجره ده. شوفي بسم الله ما شاء الله. وهي طالعه حلوه ليه اصلا؟ مش الشربايه، انت عارفه بتاع كنسه الحيوان اللي هي الناعمه، وانت بتكنسي اللي هو الفراخ البلدي، او عندك حمام. انا جايبه بتاع الحمام الناعم، حاطه فيه هنا، مخلي له التربه حلوه، يعني في كل الزراعه بتاعتي مخلاها حلو. دي سماد طبيعي، انا ولا بجيب كيماوي ولا اي حاجه، هو السماد بتاع الحيوان بس. ما تنسيش بقى تعملي لايك وشير واشتراك في القناه، وشكرا.